هلا والله حبايبي، شلونكم؟ طبعا صار لي هواية ما قاعدة يعني احكي وكذا وياكم بالتليفون، يعني احكي وياكم، يعني احط التليفون واحكي وياكم. يعني احس نفسي صار لي هواية هذا الاحساس يعني. إيه طبعا حقي منقطعة، ويني ما ويني، شو اخباري، ما حد يسأل علي. لا لا، شو بتسألون علي؟ ها بس شنو والله تو ما اعذروني حبايبي، يعني اول ما داومنا دق دروس، دق دروس من صدق مو من كذب. واذا هسه اليوم حددوا امتحان انجليزي شهر ثاني، او عجبت المدرسة وانا راح اخبصكم الستوريات. يلا يلا، يعني اخبصكم الستوريات على المدرسة. شوفوا اني هسه اكو مواضيع بالي بس ما اشيلكم وياها. هسه نخلص السنة، نخلص السنة، اي الحد 1:30 دوامنا، ارجع اقضيها نوم، اقعد بال5، بال4:30 هيك شي اقعد. من نقعد لا اصور، ما لحقت حتى اصور لكم، ما تشوفوني صار لي قد منقطعة، ها ما اصور لان اقعد اقرا ما شاء الله دروس اجتماعيات، فيزياء وكيمياء، اول بعد ثالث متوسط. يلا شو نسوي؟ نقول يا الله ونقرا. اي اليوم شوية، ها شوية، ها وانا عندي بس هسه راح اقوم اكمل طبعا. ها عندي يعني شوية دروس، فقلت خليني اسوي لكم شوية ستوريات حتى لا تقولون هاي اختفت فد انه، بس انا ما اختفيت يعني هواية، بس شوي من اي. المهم فان شاء الله، مو ان شاء الله شيء، يعني تحكي شيء ببالي بس نسيته. المهم يلا بعد كافي ستوريات، بعد كافي، بعد كافي، شو تسوون؟ اي انطفت الكهرباء، مو كان بس على ال light، على هذا التليفون باعوا، بس والله حلوة هيك الضوء. اسمع اسمع، هسه انا قد احكي قبل. باعوا انا شو اريد اسوي؟ اريد احاول انه انظم وقتي بين الدراسة، اريد احاول يعني اغير كل شيء، اغير روتين. هذا الروتين صراحة شنو ما حبيته، انام واقعد وما ادري شنو، ما لحق اليوم هيك يفوت ويطلع، كل شيء ما لحق اسوي. والله شنو قبل اليوم ما يمشي بالدقيقة من كانت الدنيا عطلة. يلا هسه هيك يمشي، هيك سريع. المهم فشنو انا قلت، قولي صار لي هواي منقطعة عن متابعيني حبايبي وكذا وكذا. اي تقول ليش انا مو بعينك؟ لا لا بعيني، بس بقى يعني صار لي هواي ما صورت لكم متابعيني حبايبي.